ليش الإخوان المسلمين اختاروا السفارة المصرية ما اختاروش السفارة الأمريكية والبريطانية والإسرائيلية أو أي سفارة ثانية أوروبية؟ لماذا اختاروا السفارة المصرية؟ لان هم هدفهم في الاول وفي الاخر يخدموا مصالح اسيادهم، واسيادهم يطالبوهم ان هم يشتتوا الانتباه عن الجرائم اللي بتحصل ضد اخواتنا، فيشيلوا الموضوع كله لمصر. لكن الشعب العربي والشعب المصري فاهم ده كويس استاذ محمد. غزه مش ليها حدود فقط او محور واحد مع مصر، ليها معابر كتيره من كذا اتجاه. لكن هم في الاول وفي الاخر هدفهم ان هم يشوهوا الدور المصري الشريف اللي هو رافض التهجير. لكن احنا اول دوله وقفت عشان تدخل المساعدات يا استاذ محمد، لو حضرتك فاكر، لما نعم. كان في جنسيات اجنبيه في بدايه الحرب في 2023، ومصر رفضت تفتح المعبر الا لما المساعدات تدخل عشان نطلع الاجانب اللي معاهم جنسيات. وكل جنسيات العالم اتصلت عشان تطلع الجنسيات بتاعتها، واحنا اشترطنا في الاول خالص لو تفتكر يا استاذ محمد، لما نعم. وزير الدفاع عندهم قال مفيش ميه مفيش خروج مفيش دخول، مصر اصرت ان تدخل المساعدات. 85% واكتر من المساعدات اللي موجوده بالشاحنات امام المعابر اللي مستنيه تدخل مصريه من قوه الشعب المصري، اللي هو رغم كل الازمات الاقتصاديه، رغم اللي احنا بنشوفه ده نعم. كله، لكن هو بيطلع من بقه ويد اخوه. صحيح. وبلده مرحب بكل اخواته، كل الجنسيات. اخواتنا الاشقائنا السودانيين دلوقتي لما الدنيا جت عليهم وكان في مشاكل في بلدهم، الحمد نعم. لله ان شاء الله ترجع احسن من الاول، جم على مصر شلناهم على الراس ورجعوا معززين مكرمين، وهكذا مع كل اخواتنا. وأحمد، لا تنسى أيضا الشعب السوري خلال أزمته في سوريا أيضا قام مصر باستضافة الشعب السوري أيضا. الشعب السوري لما جه، لما حصلت ازمته نعم. وجه خبط الباب على مصر، فتحنا له بيوتنا وشلناهم على الراس. ورئيس مصر وشعب مصر ما سمحش ان حد يطلق عليهم لقب اخواتنا الاشقاء السوريين ان هم لاجئين. مهاجرين قلنا أو ضيوف، لاجئين. نعم. ضيوف ومعززين في وطنهم صح. الثاني مصر.